السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير الفينانسيير دو سيمستر 3. في هذا الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نخدمو بارتي جديدة في الكور غنشوفوها اللي هي لي زو بي سي في ام. دونك ديجا شرحت لكم في بارتي مفرقين بزاف، درنا لا موني اي لو تروك، درنا لي فورم دو لا موني، درنا لي فونكسيون دو لا موني، درنا لي زاغريغا دو موني، درت فيها جوج ديال لي زيبيزود، واخر حاجه كندير لكم هي لي زاغريغا دو بلاسمون. دونك ممكن هضرنا على لي زاغريغا دو موني وهضرنا على لي زاغريغا دو بلاسمون، ذكرنا واحد المصطلح هو لي تيتر او بي سي في ام. دونك هاد الاو بي سي في ام بزاف كتعاود. دونك في هاد لا بارتي ديال اليوم، الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنشرح لكم سي كوا هاد الاو بي سي في ام ومنين كيتكونوا هاد لي تيتر او بي سي في ام. دونك ملي كنهضروا على الاو بي سي في ام ولا كيتسموا ميتويال فاندز بالانجلي، ميتويال فاندز. دونك لي زو بي سي في ام هذا غير ابريفياسيون او بي سي في ام. او بي سي في ام، او بي سي في ام اللي هي لي زورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف اون فالور موبيليير. دونك ملي كنقولوا او بي سي في ام، دونك او هي اش organisme. organisme 2 هاد بي كتعني بلاسمون، بلاسمون. سي collectif. on هاد في valeur mobilière، valeur mobilière. هاد ام راه هي هاد موبيليير هو او PCVM, organisme collectif en valeur mobilière. OPCVM. هذه هي المعنى ديال OPCVM. Donc c'est quoi هاد OPCVM؟ هاد les organismes de placement collectif en valeur mobilière. Ce sont des organismes ولا des institutions، واحد المؤسسات ولا منظمات، واحد المؤسسات ayant pour vocation. شنو هو المهنة ديالهم؟ ayant pour vocation، عندهم واحد المهنة هي لا كونستيتيسيون، إنشاء إي لا جيستيون وتسيير واحد ان بورتفوي كومبوزي دي فالور موبيليير. دونك لي زو بي سي في ام سون دي زورغانيزم ولا دي انستيتيسيون، زورغانيزم ولا انستيتيسيون ayant pour fonction ولا pour vocation، نفس المعنى vocation، la constitution إنشاء et la gestion d'un portefeuille. واحد البورتفوي حفظة portefeuille، un portefeuille composé de valeurs mobilières، كيتكون من لي فالور موبيليير، قيم منقوله، لي فالور موبيليير. هاد لي فالور موبيليير يقدروا يكونوا دي زاكسيون، مثلا اكسيون، اوبليغاسيون، تيتر دو كريونس، تيتر دو كريونس، تيتر دو كريونس، تيتر دو ليكيديتي، les dépôts, les contrats à terme, مثلا dépôts, etc. contrats à terme. دونك قلنا هاد لي زو بي سي في ام واحد المؤسسات اللي عندهم مهنه ديالهم وانهم كينشئوا وكيسيروا واحد لو بورتفوي اللي كيتكون بزاف ديال لي فالور موبيليير، اكسيون، اوبليغاسيون، ديبو، كريون، تيتر دو كريونس، اش اي اش اي لا ديستريبيسيون. كيديروا هما الاستثمار et la distribution à leurs sociétaires de gains qu'ils retirent de cette gestion. يعني ان هاد لي زو بي سي في ام سو سون دي سوسيتي ولا دي انستيتيسيون كيما قلنا ولا دي زورغانيزم اللي كيكون عندهم دي سوسيتير ولا كيكونوا عندهم دي زاكسيونير ولا دي اسوسي، هما دوك لي زيباردون
الناس اللي عندهم ليبارغ. انا مثلا واحد الشخص عادي عندي ايبارغ، بغيت ندير فلوس، عندي ايبارغ، بغيت نستثمر فلوسي، بغيت نستثمر فلوسي في مثلا في لا بورس ولا في لي زاكسيون ولا لي زوبليغاسيون اللي كنمشي عند هاد لي زو بي سي في ام، هما اللي كيديروا لي لا كونستيتيسيون ولا جيستيون ديال لي فالور موبيلير اللي كنشري من عندهم، كيعطوني بالمقابل ديغا على حساب هذاك، على حساب التيتر ولا على حساب الفالور موبيلير اللي بغيت نستثمر فيها. دونك هادو هما لي او بي سي في ام. قلنا لو بي سي في ام هما دي زورغانيزم اللي المهمه ديالهم هو الانشاء والتسيير ديال واحد لو بورتفوي كيتكون من دي زاكسيون، دي زوبليغاسيون، دي فالور موبيلير بصفه عامه، وكيفرقوا لي سوسيتير ديالهم ليغال اللي كيربحوا من هاد لا جيستيون هادي ديال هاد لي فالور موبيلير. دونك هاد الاو بي سي في ام كاين فيهم جوج الانواع ديال لي سوسيتي. كاينه سيكاف وكاينه اف سي بي. سيكاف هي société d'investissement à capital variable. Au FCP هو fonds commun de placement. جوج ديال الشركات، كاين société سيكاف و société FCP. دونك هاد سيكاف كيكون فيها دون لونغاج ليبارنون سون دي اكسيونير، يعني ان لي زيبارنون هما اكسيونير، يعني كيكون عندهم دي زاكسيون في هاد الشركه هادي. يعني ملي كنقولوا اكسيون يعني كيستافدوا من لي ديفيدوند، نصيب من الارباح، و اوسي كيكون عندهم دروا دو فوت. كيكون عندهم الحق في لو فوت، دروا دو فوت، ou invité à l'Assemblée générale ordinaire. Donc, actionnaire invité, aussi invité à l'Assemblée générale ديال هاد السوسيتي هذا. بالنسبة ل FCP هنا épargnant ماشي actionnaire، épargnant كيكونوا اش دي associés غير دي associés يعني كيكون عندهم غير part sociale وما كيكونش با d'assemblée générale ou pas droit de vote. دونك على حساب دابا كل واحد شنو بغا. دونك هاد لي او بي سي في ام سون دي سوسيتي او دي فون كيما شفنا سيكاف ولا اف سي بي اللي عندهم واحد لاغريمون، عندهم واحد الترخيص من لوتوريتي دي مارشي دو كابيتال في المغرب les marchés financiers, l'autorité des marchés financiers, pour gérer un portefeuille des titres financiers باش يستثمروا في la bourse، باش يستثمروا في la bourse. Donc بالنسبه لهاد لي تيتر او بي سي في ام، pour les titres او دو بو سي في ام كنخدموا واحد المبدا، يعني باش تزيد الرونطابيليتي يعني الكان راه كيتزاد لو ريسك. يعني كيكون لو ريسك élevé يعني رونطابيليتي élevé، ريسك فيبل رونطابيليتي فيبل. هكا كيكونوا هاد بوغ هاد لي تيتر دو او بي سي في ام. دونك بالنسبه لهاد لي تيتر او بي سي في ام كنميزو اونتر 6 لي تيتر او بي سي في ام. هاد لي تيتر او بي سي في ام فيهم 6 لي تيتر، كاين 6. اول حاجه عندنا تيتر او بي سي في ام مونيتير، هادي جا شفناهم في لاغريغا دو موني. او بي سي في ام مونيتير هادو كيتكونوا من تيتر دو كريونس نيغوسيابل تي سي ان، راه كيما شفنا هادي كيكونوا فيهم تي سي ان تيتر دو كريونس نيغوسيابل، c'est-à-dire des titres émis par des entreprises ou l'État d'une durée inférieure à un an. Donc راه بالنسبه لهاد لي تيتر او بي سي في ام كلما زادت la durée l'échéance كلما زاد le risque كلما زاد le rendement. d'accord. يعني هاد التيتر قلنا تي سي ان دونك كيكونوا inférieur à un an.
يعني كيكون فيهم لي بون دو تريزور لي زوبليغاسيون ا كور تيرم اكسيتيرا. دونك هادو كيكونوا موان ريسكي ما كاينش داك لو ريسك اي موان ريميناتور يعني ما كاينش لا ريمينيراسيون موان ريمينيراتور. النوع الثاني ديال الاو بي سي في ام هو لو بي سي في ام كونتراكتويل. او بي سي في ام كونتراكتويل لي تيتر او بي سي في ام كونتراكتويل كيتسموا هادو كيكون فيهم واحد لونغاجمون ديال سي كاف ولا اف سي بي contractuellement sur un résultat concret exprimé en termes de performance et ou de garantie au montant investi par le souscripteur. يعني داك الشخص اللي كيستثمر كيكون عنده واحد الغارانتي يعني كيتفق مع هاد السي كاف ولا اف سي بي على واحد لا بيرفورمانس. تيقول له مثلا انا الا ربحت ولا ما ربحتش خصكم تعطوني هادشي شي حاجه زايده راه هما كيدوها مالين هاد الاف سي بي ولا مالين السي كاف. النوع الثالث هو او بي سي في ام obligation de court terme. بالنسبه لهاد الاو بي سي في ام اوبليغاسيون ا كور تيرم راه باينه فيها يعني انهم هادوك لي تيتر كيكونوا تيتر سون دي زوبليغاسيون دو كور تيرم يعني كيكونوا ليشيونس ديالهم دو كور تيرم داكور يعني des créances, des titres de créance de court terme. الرابع هو OPCVM les titres OPCVM obligation moyen et long terme. هادو moyen et long terme سميتهم راه كيكونوا فيهم des titres OPCVM des titres de créance négociés des titres de créance qui sont des titres de créance اللي هما des obligations كيكونوا دو مويان اي لون تيرم. خمسة عندنا او بي سي في ام اكسيون باينين يعني ان لي تيتر اللي كيستثمروا فيهم هما لي زاكسيون. واخر حاجه هو او بي سي في ام ديفيرسيفي هذا مخلط ديفيرسيفي يعني كيكون فيه اكسيون اي اوبليغاسيون. دونك حاولت نعطيكم غير فكره على هادشي. دونك الانواع ديال لي تيتر او بي سي في ام هما سته. كاينه او بي سي في ام مونيتير او بي سي في ام كونتراكتويل او بي سي في ام اوبليغاسيون دو كور تيرم او بي سي في ام اوبليغاسيون دو موين او لون تيرم او بي سي في ام اكسيون اي او بي سي في ام ديفيرسيفيي. جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. او ريفوار. السلام عليكم.